ها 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 ها. ولك شبيك؟ ما تقول لي شبيك؟ قاعد تتمرن لو عندك ولادة او ما ثبرتني؟ لك انت شو مفهمك؟ ما تقول لي شو مفهمك؟ هاي حتى تصعد المعنويات. اي غير لو يستقر ابو المعنويات. ها حبش، شنو اليوم التمرين؟ شو تمرنت ما تمرنت؟ لك شنو اليوم؟ دمرت للحديد، لك ما خليت dumbbells ما لعبت بيه. بس شوف ال bicep. ها شلوني؟ ولك اني بس هاي عضلة الدفة وال six pack ايش عجب ما طلع لحد الان، راح يخبلني. يابي وينك؟ وين ملاعيبك؟ وين ال six pack؟ رايد لك اشهر ترى حتى يبين عليك. اشهر شنو؟ بس اصبر علي اسبوع واشوفك. اني هسه افكر حتى اسمي اغيره. ها وش ناوي تسميه بالله؟ اسميه حبش شقاوة. استغفر الله يا ربي، غير لو يهدى علينا حبش شقاوة. لا سميه حبش حديد احسن. وتقلد على الاستناد. بابا هذا الحديد ينراد لنا باها، وواحد نشر مثلي جسم ليش وياها الجاي يلعب حديد؟ والله يا الله. اي انهجم بيت البانية شقد تنفخ لك. هو انت ما صار لك شهر يلا بديت تتمرن. بابا هي مو بالمدة، اكو جسم ياخذ بسرعة. اني افكر اخذ هرمونات حتى ادخل بطولة. هسه غير لو يستقر علينا بجرامي. عمي عوفنا من هاي السوالف. هسه شنو؟ وين حنتعشى اليوم؟ رايدلنا مواچيل زينة، رايدلنا باچة وكون يم الحاتي. لا باچة ولا هم يحزنون. اليوم عرس جعمقة تلوث، يعني المواچيل الزينة. اليوم نروح للعرس نضرب المنسف الزين. ها هي لعد محلولة. يلا انزل، اني اروح للبيت اسبح وابدل واجيك حتى نروح للعرس. خرب، ما ردنا الطلايب بس تجي قوة. اليوم اشوفك ال bicep وال tri شو تسوي. اليوم الا انزل اسحله بالشارع. يابي على كيفك، درينا تلعب حديد بس مو تتعدى على الرايح والجاي. بالله ما تسكت، اني حبش عضلة وعوفة. خلينا انزل ادبه. انزل لك اليوم علمك الحديد شجيب. اليوم اسويك bench press واتمرن بيك. انت تدعم سيارتي يا عار. يا بحسبها علي وصلح سيارتك وش قد تكلف اني حاضر. لك يا تصليح، ما تقول لي يا تصليح. انت تضرب سيارتي ولك كاني ما خليت قاعة حديد تعتب علي، تجي بالاخير تضرب سيارتي. دفع الله ما كان اعظم، شو تريد انا حاضر. ما اريد شي، بس انزل اليوم لسوي كتلك عمل شعبي. روح منا، روح منا لا انزل افحصك فعص. لك كاني حبش عضلة اكبر شاربة سحقة. اللهم طولك يا روح، نازل لك. طلع زقك، اليوم اسويك bench press واتمرن بيك. انتو اهل الحديد بوخة. لك تطير انت هدوبك تبين من القاع. اني حبش عضلة اليوم لثرم اكثر مثل البصلة. انتو اهل الحديد بوخة ودوخة، دي تعال. ها هي راح بيها حبوشي. لعد اني واني واكل الحديد اكل واكبر شاربة سحقة، اشو لعد سحلك بالقاع. اسكت وخليها، صدق طلع الحديد ما يفيد. هسه نروح للعريس لو ما نروح. السلام عليكم أعزائي. مثل ما شفتوا شقاوة حبش خلته تالي متالي ينسحل، ومثل ما ظل دائما وأبدا عطولي أبو المشاكل، عطولي سكينته بيده وما حد يفيده. لا تنسون اللايك والاشتراك، وخليكم دائما متابعين للحلقات الجديدة. وإضافة إلى ذلك خليكم بخانة التعليقات تتركونا قصص جميلة وقصص معبرة حتى نشتغل عليها، وغير هذا وأكثر ترى دا نتعب جدا هواي، فحسوا بتعبنا واشتركوا بالقناة ووصلونا 12,000 أو 10,000 بأقرب وقت. وياكم عطولي، سوالف أبد ما تنتهي.